زعما فما شكون اللي ما يحبش les barquettes؟ عملت لكم عجينه تهبل وزدتكم بونوس 3 farces. بسم الله، ملا بنة. 250 غرام زبدة طريه، 125 زيت، 125 ماء. باش نركضوهم كي من هكايا بال mixeur حتى لين تعطينا pommade كي من هكا. باش نزيدو الفارينه بشوية بشويه، انا وصلت ل4 كيسان، شوية ملح، حتى لين تتلم العجينة نتاعنا كي من هكايا. باش نحطها في papier cellophane، ندخلها في فريجيدير ترتاح. قصيت الكبر اللي حاجتي بيه وباش نحطهم في les moules à tarte نتاعنا، ننقبوهم مليح وندخلوهم على four يكون مسخن 180 grade لمدة 10 دقائق. ال farce عندنا ريغوتا، شوية بصل مقصوص جويد، بيضة، crème liquide، ملح، فلفل أكحل، فروماج ومعدنوس، خلطوهم مع بعضهم. هوني les barquettes نتاعنا بردو. ال farce الاولانيه، شوية كروفيت sautéتهم في شوية زبده، ملح وفلفل اكحل، ونزيدو bien sûr l'appareil، شوية فروماج، شوية فلفل عبيد. الثانية فلفل مشوي حار وشوية فروماج من فوق. والثالثة حطيت شوية thon وشوية فروماج وشوية زيتون، ندخلهم يطيبوا حتى لين يحمروا، وهكا يكونوا عندكم 3 farces بنين برشا. اكثر واحدة عجبتني هي بالفلفل المشوي الحار، الكلها بنين الحق متاع ربي. وال pâte قد ما نقولكم عليها هشوشه وطريه، جربوها عينكم غامضه. هذوما الكعبات اللي قعدوا لي باش نحطهم في ال congélateur حتى لين نزيد نعاود كمية اخرى.